يابا شلونكم؟ سكينة راح نحدها كلش زين لأن هاي الوصفة مالتنا بيها ثرم كلش هواية، فحتى تكون عندنا الطريقة سهلة ما نتعب بيها نحتاج لنا سكينة حادة. وأكيد لازم نمسح البرادة مال الحديد مالتنا اللي طلعت من حدينا بيها السكينة. راح نجيب لنا بصلاية حمراء راح نقصها بالنص وراح نقشرها وبعدين نثرمها كلش ناعم، مهم كلش ناعم. راح نشيل البصل ونخليه بكاسة جبارة. بعدها راح ناخذ لنا فلفلاية راح نقص من عندها شريحتين صغار. هسه راح ناخذهم نقطعهم على شكل أعواد رفيعة، نفرهم بالعرض، وهسه راح نثرمهم همينة كلش ناعم. واكيد لازم نشيلهم ونخليهم بالكاسة الجبارة. هنا عندنا فص ثوم صغير راح نقطعه شرايح خفيفة، بعدين راح نسوي له طريقة الرولينج تشوب حتى النعم يصير عندنا همينة كلش ناعم. راح نشيله ونخليه بالكاسة الجبارة. هنا أنا عندي شوفان ما مطحون راح أشيله أخليه بداخل طاحونة صغيرة. أوبس هاي شنو ما حد شاف، راح ندفعها على صفحة. أوكي هسه راح نكمل. راح نسد الغطا مال الطاحونة ونطحنها كل زين بحيث يصير عندنا طحين مال شوفان. راح نشيله ونخليه بالكاسة. هنا أنا عندي ليمونة خضراء راح أخذ من عندها القشر الأخضر فقط، أبرشه باستعمال مبراشة كلش ناعمة وأخليه بالكاسة الجبارة. ملاحظة القشر الأبيض كلش مر، فحاولوا تخلون يصير وياها قشر أبيض. بالوصفة هذه أنا راح أستعمل هابي تونة اللي وصلتني من شركة طيبة الخير. هاي تونة خالية من المواد الحافظة، مخزونة بالزيت ومسحوب من عندها الهواء حتى تبقى عندنا أطول فترة ممكنة. طبعا عندهم هواية نكهات، أنا راح أختار نكهة التونة بالفلفل الحار. بسم الله راح نفتح هسه القوطية مالتنا. ما شاء الله باعوا قطع التونة شلونها كبيرة ومو متفتتة، ممتاز. هسه راح ناخذها ونخليها بمصفي حتى نصفي من عندها كل هذا الزيت اللي بيها. خاشوقة راح ندوسها ونعصرها نطلع كل كمية الزيت، كل ما كان الزيت أقل كل ما أفضل. هسه راح ناخذ التونة مالتنا ونشيلها نخليها بالكاسة الجبارة. هسه راح نعطيها خلطة سريعة بكاسة صغيرة على صفحة. راح نطق لنا بيضة بيضتين نخفقهم كلش زين. وهسه راح نصب البيض مالتنا بالكاسة الجبارة. وعد هاي آخر مرة أقول كاسة جبارة. وأكيد راح نعطيها خلطة كلش سريعة حتى يتوزع البيض مالتنا بكل الاتجاهات. راح نحط فوقها ربع طن ملح وأكيد ربع طن فلفل أسود. راح نشيلها نخليها بالثلاجة إلى أن تتماسك عندنا شوية. هسه بعد ما طلعناها من الثلاجة بعد شلون صارت كلش باردة، راح ناخذ لنا من عندها كرة صغيرة وبعدين نخليها على ايدنا ندوسها دوسة خفيفة ونشكلها على شكل برجراية ونشيلها نخليها على صينية. انا خليت عليها ورق مال شمع حتى شنو ما تلزق عندنا، واثناء التخزين يصير عندنا كلش سهلة. واكيد راح نستمر حتى نكمل كل هاي الخلطة. راح يطلع من عندنا تقريبا 4 برجرايات كبار. هسه راح نشيله ونخليه بالثلاجة ايش وقت ما نحب نقدر نستعمله، وهم نقدر نجمده اذا راح نستعمله بعد يومين او 3. هسه راح نجيب لنا هاون عملاق نخليه فوق الميز. راح نخلي بيه كمية زينة من الزيتون. ملاحظة هذا زيتون خالي من النوى، يعني ما بيه أي نوى. أكيد يعني هو خالي من النوى، شنو ما بيه أي نوى. راح نجيب الهاون مالتنا ونضربه نطحنه كل زين. نقدر نسوي كل هاي الخلطات بالخلاط أسرع أو أسهل، بس أنا ما أدري ليش دا أستعمل هذا، بس لأن أعتقد دا أفيق عليكم. وأنا دا أشتغل هنا جتي دلال تسألني ها شنو دا تسوي وصفة، قلت لها هسه الله يعلم بعدين خلينا نشوف تطلع وصفة لو ما تطلع. طحنا الزيتون مالتنا كلش زين. راح نجيب العصارة مال الليمون اللي اشتريتها أنا قبل فترة وثبرتكم بيها ثبر بالستوريات مال انستغرام. راح ناخذ لنا ليموناية راح نقصها نعصرها داخل هذا الهاون. هنا أنا راح نخلي ها شنو هاي تقريتي لي فيك جايب لك خاشوقة هالكبرها ما تدخل أكيد بهاي الغرشة. بدلها عيني بدلها حبي ما تفيد هاي السوالف. أوكي هسه هم نجيب لنا خاشوقة أم الفيكة، كلها فيكات اليوم. المهم ما علينا راح نخلينا خاشوقة صغيرة ديجون ماسترد. إذا ما عندكم أي نوعية ماسترد أو خردل تشتغل. هنا أنا عندي معدنوس مغسول راح أجيب سكينة أطير من عنده شوية وراح ناخذ هذا نثرمه كلش ناعم. بعدها راح نشيله ونخليه بالهاون. راح نسوي حركات مال نينجا وراح نخليه فوقها ربع طن فلفل أسود. ملاحظة لا تخلوا ملح لأن هذا الزيتون مالتنا هو مالح. هسه احنا بدنا نخلط بيدنا راح نبدأ نخلي زيت زيتون شوية شوية إلى أن يصير عندنا قوام مال دريسنج أو مال تتبيلة مال الزلطة كلش تخين ينطينا فد نكهة رهيبة. هسه راح نذوقها بسم الله. ها شنو يا جماعة، هاي واحد يقدر ياكلها بالخبز فد شي. معنا السلطة مالتنا راح نخلي شوية أوراق مال السلطة. هنا أنا عندي طماطة تشيري راح ناخذ الحمرة مالتها ونقصها بالنص، كل واحدة نص بنص يطلع عندنا شكل حلو وتصير سهلة عندنا بالأكل. ناخذ همينة شوية من الصفرة راح نقصها نص بنص تصير سهلة علينا بالأكل. ناخذ الطماطة مالتنا ونشيلها نخليها فوق السلطة إلى أن يصير شكلها حلو. هنا أنا عندي شوية خيار من هذا الناعم الصغير نكهة مالته تخبل. راح أسوي شرايح خفيفة بهالشكل هذا. هاي القطعة الصغيرة راح ناكلها هم تخبل. وراح نوزع قطع الخيار فوق السلطة على التعيين. هسه راح نرجع لهابي تونة لأن هاي بيها طن أوميجا 3 فراح أسوي لنا سلطة كلش مفيدة وصحية. راح ناخذ من عندها أي وحدة. راح أخذ هاي اللي هي نكهة الشواء، نكهة مدخنة.
راح ناخذها نفتحها، بعدين راح نشيلها ونخليها داخل المصفي، نصفي من عندها أكبر كمية من الزيت. ملاحظة هذا الزيت للذبون نقدر نستعمله بالطبخ، اللي يحبون نكهة السمك بالأكل يقدرون يستعملوه، ينطيهم في نكهة غريبة وطيبة. هسه راح ناخذ التونة مالتنا ونوزعها فوق السلطة مالتنا حتى يطلع عندنا سلطة صحية مال تونة. وأكيد لازم ما ننسى التتبيلة اللي سويناها للسلطة مالتنا قبل شوية، راح ناخذ من عندها كم خاشوقة نوزعها على وجه السلطة، تنطينا فد نكهة وتغير لنا النكهة مال السلطة كلها تماما. السلطة مالتنا صارت جاهزة، راح نشيلها ونخليها بصفحة. حتى نسوي صوص مال البرجر، اللي البرجر مالتنا راح اسوي هنا صوص تارتار او تارتار صوص، اللي هو عبارة عن شوية مايونيز نخليهم بالكاسة مو جبارة. هنا أنا عندي خيار مخلل، ها شنو مدين فتح هذا، اوف قوية هالقوطية. ملاحظة سريعة، لما انفتحت عندكم القوطية ايش راح نسوي؟ راح نجيب لنا خاشوقة صغيرة نخليها بطرف القوطية هذه، وراح ندفعها دفعة صغيرة راح تسمعون صوت، معناتها دخل الهواء بيها. هسه راح نقدر نفتحها بكل سهولة. باع شلون؟ ولا تخبل. راح ناخذ لنا من عندها خياراية، راح نشيل من عندها الأطراف، راح نقطعها على شكل شرايح، وبعدين راح نقطعها على شكل أعواد، وراح نثرمها ثرم كلش ناعم، وراح نشيلها نخليها فوق المايونيز. هنا أنا عندي شوية شبنت فريش، راح ناخذ من عنده هيش شرحات كلش خفيفة نخليها على التختة، وهسه راح نثرمه ثرمة كلش ناعمة همينة، ونشيله نخليه فوق المايونيز والخيار الطرشي اللي ثرمناه قبل شوية. هسه راح نخلط الصوص مالتنا، وهذا تقريبا صوص التارتار مالتنا صار جاهز. أدري راح تقولوا لي اكو ناس يخلون بيه بصل ناعم مثروم كلش، بس اعتقد انه ما راح نحتاجه بهاي الوصفة. على الطباخ وعلى نار عالية راح نخلي الطاوة مالتنا ونخلي بيها شوية هواية زيت، راح نجيب البرجراية مالتنا ونخليها على الطاوة، وراح ندوسها دوسات خفيفة حتى نتأكد انه كل الهواء يطلع من جواتها، ويصير عندنا البرجراية على تماس تام ويا الطاوة، حتى شنو الحمسة مالتنا مال البرجر يصير عندنا متناسق لونها حلو. بعد تقريبا دقيقتين راح نجيب القلابة نقلبها، ولا باع اللون يخبل، هو هذا المطلوب. راح نجيب لنا قطعة مال جبن، انا دا استعمل هنا جبن شيدر اصفر مال برجر، راح نخليه فوق البرجراية حتى نفيك شوية. راح نجيب البلو تورش وراح نبدي نموع الجبن مال البرجر مالتنا هيك اسرع، ويطلع عندنا شكله بالتصوير يخبل اكثر. اللي راح يسويها بالبيت ما يحتاج يسوي هاي الحركة، لأنه حرارة البرجر راح تذوب الجبن كلش كفاية عندنا. آخر شي راح نجيب الصموناية مالتنا، راح نخلي بيها شوية هواية تارتار صوص. هسه يجي واحد يقول لي يا هو تارتار صوص حبيبي، اللي سويناه احنا قبل شوية بالمايونيز والطرشي والترتيبات والشبنت هو نفسه خلوه فوق البرجراية. راح نحط فوقها شريحة كاملة من الطماطة. وهسه راح نجيب بطل الفيلم اللي هو التونة برجر اللي سويناه احنا قبل شوية، نخليه فوق الكل. انا يعجبني اخلي وياها بصل، فراح اخلي كم حلقة بصل فوقها، وراح ناخذ لنا كم قطعة صغيرة خس نخليها فوق الكل. وهسه راح اسد الباب مال البرجر، ها شنو في الباب ما ينسد. يمكن هذا عندنا خس هواية، خلينا نعالجها. اوكي شلنا خساية، هسه راح اسد الباب. ولا باع شلونها شكلها يموت، ولا عبالك هاي تونة برجر. هسه راح نشيلها ونخليها على الصحن مالتنا. صار عندنا سلطة مال تونة، وصار عندنا برجر تونة جاهزين. دقيقة نسينا فد شي واحد كلش مهم، واللي هو عبارة عن سلة راح نجيبها نخليها هنا، وراح نخلي بيها طن فرنش فرايز، حكى الانجليزي اقصد طن بطاطا مقلية. الوجبة مالتنا صارت جاهزة. بسم الله راح نبلش بالسلطة، راح ناخذ من كل شي شوية. بسم الله ناكلها. تتبيلة يا جماعة ممتازة ممتازة. هسه صار وقت شنو؟ راح نجرب البرجر مالتنا. باعوا هاي الفيكة نقلب البرجر مالته بالمقلوب يصير عندنا اسهل الاكل. ناخذ النقمة كبيرة. هاي شنو؟ مستحيل النكهات فد شي ما اقدر احكي لكم، انتو جربوها وعرفوا النكهات شلونها. راح ناكلنا وياها بطاطاية. توب يابا، شكرا للمتابعة. ان شاء الله حبيتوا هاي الوصفات، واكيد همينة شكرا لشركة طيبة الخير اللي هم السبونسر مال هاي الحلقة، اللي دزونا هابي تونة استعملناها بالوصفات مالتنا. شكرا يابا، في مال الله.